لا بالحرام ولا بالحلال ولا بالمنطق حدا عم يفهم شي من مسلسل ماجي بو غصن لهيدي السنة. المسلسل في إجماع على إنه غايب عنه عنصر التشويق، وبالأيام الأخيرة عمل ضجة كبيرة عبر مواقع التواصل الاجتماعي إنه في غياب للتشويق وفي مماطلة بالطرح والأحداث، والحلقات الأولى كانت مملة. من بعد مرور 5 حلقات المسلسل عم بدور بإطار إيقاع بطيء جدا بالطرح، والحبكة الدرامية عم تنطبخ على مهل لدرجة بتسبب الملل، بتسبب مرارة الانتظار. المشاهد العربي متعود على أن تقدم له الأطباق سريعا، يعني بسرعة بده يعرف شو بده يصير، بده يحس بحماس بتشويق للأحداث اللي جاية. برأيي هيدا الشيء مقصود، وهذا النوع من المسلسلات هو جديد بالطرح بالنسبة لعالمنا العربي، إنما هذه العملية مقصودة، وهيدا اللعب على أعصاب المشاهدين هو أحد عناصر الجذب بالعمل اللي بتخلي المشاهد بيتخبط بين إنه يكمل المسلسل وبين إنه ياخد قرار بإنه يحذف هذا المسلسل من قائمة الأعمال اللي عم بيتابعها.